بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك زيشان. انت شفت زيشان بهرام افيشال. اليوم انا اتعلمه كيف تغير الرمز للاس تي سي، وكيف اسوي بلوك اي جهاز، اي جوال بلوك سوي في الجهاز حق الاس تي سي. هذا جهاز حق الاس تي سي حق الالياف بصرية. شوف هذا بتن هذا حق باور اوف اون. طيب يبغى تطفي من هنا. طيب وهذا الكهرباء، هذا اثنين حق التليفون، هذا أربعة حق لين كيبل. يعني مثلا اشتغل مع التلفزيون، واشتغل بلاي ستيشن، واشتغل مثلا مقوي، اشتغل كاميرا، اشتغل من هنا. طيب هذا حق ريسيت. هذا حق ريسيت. يعني مثلا انت يبغى نسوي الريسيت الجهاز هذا كله، سوي الدفه من هنا. عندك فيه مثلا دبوس حق الشريحه، سوي الدفه من هنا 10 ثانيه وكذا، وان شاء الله سوي ريسيت هذا. طيب كيف تغير الرمز اليوم هذا انا تعلمه. انت شوف الفيديو كامل عشان انت عارف كيف تغير الرمز. طيب كيف كثير ناس هو اسالوا انا هو كلام ايش انترنت احسن. والله في بيت عندي في انترنت حق الاتصالات المتكامله. انترنت مره في 100%. هذا يعني حقي اوبينيون. هذا الاتصالات المتكامله والله 100%. انت مزاج، انت يبغى اي انترنت انت مزاج. بس انا حبوا اتصالات المتكاملة. طيب وتعال شوف كيف تغير الرمز، كيف تسوي بلوك أي جهاز. مثلا في جهاز أنت ما يبغى يشتغل مع إنترنت حق أنت، كيف تسوي بلوك. مثلا عندك هو في رمز أنت يبغى يعني بسوي بلوك، ما يشتغل رمز في الجوال، هو كيف تسوي. شوف الحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه انت تسوي كونكت للوايرلس حق انت. طيب للاي اسم على حق الجهاز، اسم اس تي سي 5 جي حق انت، اي اسم انت اول شيء سوي كونكت للجهاز. طيب بعد كونكت ادخل روح للجوجل كروم. عندك مثلا ما في جوجل كروم في جوال الايفون، ادخل سفاري. طيب ورا الجهاز في اي بي ادرس زي هذا 192.168.100.1. طيب انت مثلا ما عارف ورا الجهاز في اي بي ادرس. طيب نفس الجهاز، وبرضه هذا الاكونت او باسورد ورا الجهاز فيه. اوكي شوف هنا في انجلش في عربي، انت مزاج انت يبغى اسوي في الانجليش ولا في العربي. اوكي طيب هذا يوزر ادمن باسورد، كل جهاز غير مو نفسه. طيب هذا حق جهاز، هذا باسورد زد دبل اس اتش ان اندور سان. وانت مثلا حق انت جهاز ما اعرف ورا الجهاز في موجود. طيب اول شيء ادخل دبليو لين. انت يبغى مثلا غير الرمز حق الواي فاي، روح دبليو لين هنا. اوكي افتح هذا دبليو لين. اوكي بعد دبليو لين شوف في اس تي سي 4 جي، في تحت باسورد ما يقدر. شوف لازم انت تسوي هايد. بعد هايد يجي شوف باسورد، غير من هنا باسورد، غير من فوق للاس تي سي 4 جي يبغى غير اسم، غير اسم. بعدين من هنا ابلاي، هذا ابلاي. اوكي هذا 4 جي. اوكي في يعني في جهاز، كله جهازات للاس تي سي 4 جي و 5 جي. هنا انا سجل اس تي سي 4 جي عشان هذا 4 جي. في برضو 5 جي. شوف هذا 5 جي. انت ابغى غير رمز لازم ادخل بيسك نتورك او بيسك نتورك 5 جي. اوكي لا تدخل ادفانس. اوكي هنا نفسه فوق في اس تي سي 5 جي، غير اسم ولا شيء. باسورد ما يجي شو، سوي شو باسورد اقدر غير. اوكي وسوي من تحت ابلاي. اوكي الحين كيف سوي بلوك. يعني مثلا في احد هو في الرمز حق انت، او انت ما يبغى تغير رمز، بس انت يبغى لهذا الجهاز يبغى بلوك. روح هنا ستاتس. اوكي بعد ستاتس يوزر ديفايس انفورميشن. اوكي شوف هنا هذا 3 جهاز الحين اشتغل نفس الجهاز حقي. في اندرويد، في تاني اندرويد، في هواوي اندرويد. اوكي هذا ال3 جهاز اشتغل. انت شوف اول شيء اي جهاز انت يبغى كنسل كذا يجي اسم. هنا يجي اسم، شوف ديفايس تايب.
اندرويد. انت شوف يعني ايش جوال انت يبغى في اي نفر انت يبغى للبلوك. شوف هو جوال ايش هواوي ولا ايش. طيب انت مثلا ما اعرف ايش جوال هو، ما يجي اسم هنا. شوف شلت جوال مع هو، ادخل في السيتنج، شوف جوا في ماك ادرس، اي ماك ادرس. شوف هذا 3 ماك ادرس هنا، اي ماك ادرس حق هو. روح قدام الماك ادرس كده، شوف هذا 3 اوبشن، في ديتيلز، في شير اكسس، في ابلكيشن. نفسه جوال تاني ديتيلز شير ابلكيشن، جوال 3 ديتيلز شير اكسس ابلكيشن. اوكي مثلا للاول واحد هذا قدام الاونلاين، انا يبغى بلوك هذا جهاز. روح للابلكيشن. اوكي كده يفتح الفتحة. اوكي تعال هنا ادخل ميك فلتر. اوكي شوف هنا يجي هذا جهاز. اوكي اي جهاز انت يبغى بلوك هو ميك ادرس يجي هنا. شوف هذا موجود بلاك ليست، انت سوي تيك مار. اوكي هذا من اول سوي تيك مار. سوي انت ما في سوي شيء، بس روح ديتيلز ميك فلتر وسوي ابلاي من هنا. بس سوي ابلاي من هنا، هذا الجهاز يجي بلوك. بعدين هو في رمز ولا ما رمز ما يقدر يدخل في الجهاز حقي انت. هذا الطريقة للكيف بلوك للجوال ولا تابلت ولا لابتوب ولا بي سي، او كيف تغير رمز انت عارف. اوكي سويته انت مثلا ما عارف، سوي كومنت، سوي لايك وسوي سبسكرايب تشانل هذا. السلام عليكم.